Yo، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، vlog جديد. هذا هو اول فيديو في مومباي، هذه المرة الثانية ديالي هنا في مومباي. اليوم غنمشيو بزاف ديال البلايص وغادي نشري بزاف ديال الحويجات ان شاء الله. تشوفوا معايا في هذا الفيديو هذا. داكشي علاش قبل ما تكملوا هذا الفيديو ما تنساوش تفرجوا في الفيديو من البداية حتى النهاية وما تضيعوا فيه حتى دقيقه، وما تنساوش ديروا like، شي commentaire زوين. اللي مازال ما كنتي مشترك معايا في هذه القناة هذه، قبل ما تكمل حبس دابا الفيديو، نزل دير subscribe، اشترك معايا في القناة باش يوصلك كل جديد. ودابا نبداو الفيديو ديالنا. اول حاجة هو الغداء، نمشيو دابا نتغداو هي الاولى ومن بعد نبداو النهار ديالنا هنايا في مومباي. هذه البلاصة اللي ساكن فيها المرة هذه في مومباي. المرة الاولى اللي جيت لمومباي، كما شفتوا معايا في الفيديوهات، كنت ساكن في احسن واجمل البلايص اللي كاين هنايا في مومباي، اللي هي منطقة ديال كولابا. هاد المرة هذه من رجعت لمومباي جيت للمدينة القديمة ديال مومباي، واحد البلاصة صراحة اللي زوينة صراحه. هاد البلاصة هذه اي حاجة بغيتيها، اي حاجة محتاجها غتلقاها هنايا. وواحد الحاجة ما كايناش في كولابا واخا هي منطقة ديال الاغنياء، هي المترو. هنايا كاين المترو كما كتشوفوا، المترو اللي هو واحد الوسيلة الصراحة اللي ضرورية في الحياة هنايا في الهند. المترو كتمشي به تقريبا واحد الثمن اللي رخيص بزاف، وهو كاين تقريبا في المدينة كاملة الا بعض الاجزاء كما قلت لكم، بحال ديك المنطقة اللي كنت ساكن فيها في المرة الاولى كنت في مومباي اللي هي كولابا، اللي كيتواجد فيها اشهر معلمه اللي كاين هنا في مومباي اللي هي Gateway، بوابه الهند. هاد البلاصة اللي ساكن فيها هاد المرة هنايا في مومباي، هاد البلاصة هادي ساكن فيها الاغلبية ديال السكان ديال هنايا مسلمين، كما كتشوفوا الجامع مورايا. في هاد البلاصة هادي كاين مطاعم ديال المسلمين، الاكل الحلال، اي حاجة بغيتيها كاينه في هاد البلاصة هادي. داكشي الصراحة علاش جيت هاد المرة هادي باش نسكن في هاد البلاصة هادي، باش الا بغيت الاكل الحلال ما نبقاش نضرب تما، نمشي نقلب عليه في واحد البلاصة اللي بعيدة. يلا جيت دابا لهاد المطعم هذا، هذا هو المطعم اللي جيت فيه. جيت دابا ناخذ الاكلة اللي كناكلها تقريبا في جميع المدن اللي ديالي كنت فيهم، اللي هي tandoori chicken. نجيو نجلسو في هاد البلاصة هادي. Thank you. Thank you. ثاني برامي اعطي دابا السنين ديال القناة ديالي. الدراري جاو عندنا هنايا تبارك الله، الهنود عزيز عليهم الكاميرا، الكاميرا ولا التليفون تهضر كيجيو كيشوفوا فيك. ولكن صراحة الناس ظريفين. الدري هذا نعطيه السمية ديال القناة ديالي. ها هو الغدا اللي غنتغدى به، ها هو وصل، tandoori chicken، دجاج مشوي. No problem bro، no problem، I eat، thank you. غيهز لي الدجاج ويحطوا لي في هذا القصير هذاك اللي غنخليه في هذا القصير هذا، انا غناكلو هنا. انا هذا القصير هذا غادي نحيدو. يا سلام، شوف الدجاج، شوف الدجاج، شوف الدجاج. بسم الله. الصراحة الدجاج هذا صراحة زوين. ها هما جابوا لي خبز الهندي، اي سخون. انا خرجت من المطعم، يلاه تغديت. دابا غادي نمشيو نقلبوا على شي وسيلة ديال النقل اللي غنمشي فيها ان شاء الله. الاول بلاصة اللي غنمشيو ليها في هذا الفيديو. Hello bro، how are you؟ Fine. وقفني دابا غادي للبلاكه دابا ديال الطوبيس. كاين المترو هنايا ولكن المترو ما كيديش لديك البلاصة اللي غادي ليها للاسف. داكشي علاش غادي نمشيو دابا في الحافلة، نمشيو نشوفو شي حلوة ديال la crème بهاد ال pâtisserie هنا. هاد ال pâtisserie كيبان لي التمر، انواع ديال التمر كما كتشوف. هادي دايرة 860 rupees الكيلو، هادي دايرة 700، هادي دايرة 880، هادي دايرة 1400 rupees. هادي غالية بزاف. حتى هادي، حتى هادي، حتى هادي. البلاصة هادي كاين الحلويات الهندية، ولكن انا ماشي هادي اللي بغيت. Give me chocolate، give me one. Chocolate. Yes، chocolate. هادي الكيكه هادي ملي كانت قبيلة في ديك الفيترين كتبان لي كبيرة، كانت مزيانه، خديتها دابا عطاها لي لقيتها صغيرة. ذوق معكم دابا هاد الكيكه هادي، بسم الله. صراحة زوينة. المهم الثمن ديال هاد الكيكه هادي دايرة تقريبا 7 درهم مغربية، 0.70 دولار. باش هذا من غادي نخلص. كاين واحد السيد اخر هنا، هذا هو مول المحل. السلام عليكم. وعليكم السلام. Which country? Morocco. Morocco. Yes. Thank you. Welcome. انا وصلت دابا لهنايا لهاد البلاصة هادي، فوق كاينه فيها المحطة ديال المترو كما كتشوفوا، وكاينه المحطة ديال الحافلات اللي تحت هنايا. يلاه طلعت دابا للحافله. Hello, how are you? Fine. Good. Bro, I want to go to Bandra. Bandra. This bus is not a. No Bandra? No Bandra. Bandra. Yes. 321. Okay, thank you. بانت لي هاد الحافلة كانت واقفه، طلعت ليها. انا ما كنتش كاع عارف واش هاد الحافلة كدير تما ولا لا. قلت حتى طلع الحافلة عاد نسول. من سولت دابا قالوا لي بلي هاد الحافلة ما كديرش لديك البلاصه. دابا في المحطة الجاية وغادي نتسنى الحافلة اللي كدير ديك البلاصه. الله، وصلت دابا هاد المحطة اللي غادي ننزلوا فيها. Thank you. الحافلة اللي جيت فيها. I want to go to Bandra. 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 How much price? Yeah. Price, price. Money. 300. Open this, open. عندي هاد الحافلة هادي مازال ما جاش كما كتشوفوا، داكشي علاش وقف عليا دابا هاد مول توك توك هذا. قلت له واش تحل هاد ال compteur؟ قال لي okay. دابا نطلعوا معاه ونمشيو في اسرع وقت باش نوصلوا تما، باش ما يطيحش الظلام حيت ما بقى والو. هذا هو المطار ديال مومباي. ما يمكنش شحال كبيرة هاد المدينة ديال مومباي. 25 دقيقة حنا دابا غادي، مازال ما وصلناش هاد البلاصة هادي. وهاد البلاصة هادي راه زعما راه كتبان في الخريطة قريبه بزاف. مع هاد الطريق هادي ما بغاش تسالي، والله الا نعست انا يا صاحبي. اخويا ما بغاش تسالي هاد الطريق. واخيرا الحمد لله وصلنا من بعد واحد الطريق اللي طويله، اكثر من ساعة ديال الطريق اللي درنا من ديك البلاصة اللي كنت فيها حتى لهاد البلاصة هادي. انا صراحة ما نكذب لكم نعست هنايا، واخا المطبات الحفاري في الطريق وداكشي، ولكن صراحة داني نعاس. يبان لكم عينيا منفوخين. يلاه فقط دابا حتى قال لي مول التوك راه وصلنا. هذه هي البلاصة اللي جينا ليها. يلاه نخلصوا دابا مول التوك توك ديالنا. مول التوك توك جابني تقريبا 221 روبيس، تقريبا واحد 30 درهم مغربي، 3 دولار تقريبا جابني. 200، 210، 220. Okay bro. غادي نمشيو دابا نقلب على داكشي علاش جيت لهاد البلاصة هادي، الا لقيتو هنايا، حيت مين سولت الناس قالوا لي راه كاين في هاد البلاصة هادي، الله اعلم. المهم نمشيو دابا نقلبوا حنايا. دابا شوفوا شحال من توك توك هنايا. جيت دابا كنقلب على واحد ال market كيتباعوا فيه سبردينات واعرين صراحه، high copie صراحه، شي حاجة qualité زوينة بزاف وواحد الثمن رخيص بزاف. دابا الا هزيتي دوك السبردينات دابا وقارنتهم مع ال original ما غاديش تفرق بين ال original وهاد ال copie هادو اللي كاين في هذا ال market اللي كنقلب عليه، ولكن صراحة مازال ما لقيتش. دابا ملي جيت دابا لهنايا سولت دابا واحد الدري في الدخلة ديال هذا ال market، قال لي ماشي هنايا، قال لي هذيك البلاصة بعيدة تقريبا واحد 4 كيلومتر حتى 5 كيلومتر. المهم غنمشيو ثاني لتما وغادي نقلبوا. المهم نشوف دابا هذا ال market هذه اللي جيت ليها، من بعد عاد نمشيو ثاني ان شاء الله لديك البلاصة. غنمشيو دابا لذاك ال market، حيت هذا ال market اللي دخلت ليه دابا هاد المحلات كاملين كاين هنايا كيبيعوا غير الحوايج ديال العيالات ديال الدريات اللي كيتباعوا هنايا. आपके लिए तो एक अच्छा प्राइस बोलते हैं। هما ندخلوا دابا مع هاد القصريه هادي. اغلبية ديال المحلات اللي كاين في هاد القصريه هادي كيبيعوا غير الحوايج ديال العيالات. هاد المحلات هادو كيبيعوا الثوب، ما عرفت صراحة اش كيديروا بهاد الثوب هذا. الثوب هذا ديال النيلو. السلام عليكم. عليكم السلام، كيف حالك؟ How are you? الحمد لله. Good. Yeah, fine. الحمد لله. How are you? مسلم؟ Yeah, ما شاء Muslim. الله. I'm Muslim from Morocco. Yeah, sure. ماشي هادشي اللي كنقلب عليه، داكشي علاش غادي نمشيو دابا لديك البلاصة اللي نعت ليا داك الدري وغادي نشوف انا وزاري، وانا زاري عارف كيفاش داير. غادي نمشيو حتى لتما وما غاديش نلقاو ثاني داكشي اللي كنقلب عليه. دابا المشكل مين درت التسمية ديال داك ال market في ال Maps عطاني هاد البلاصة هادي اللي جيت ليها دابا، ولكن لقيت بلي هاد البلاصة هادي ماشي هي هادي. ما عرفتش واش كاين شي بلاصة مخبيه هنايا ولا ما عرفتش. هو واحد الشارع وفيه بزاف ديال المحلات ديال الماركات المقلده، ديال السبردينه، ديال الصندالة، ديال اي حاجة بغيتيها. Hello bro, what is this? Bhajia pav. Bhajia pav, onion. Onion, yes. كما كتشوفوا هذا راه بصله مقلية في الزيت، صوبوا فيها همبرجر. ها هي الناس كيقصيو كياكلوها، كيصوبوا فيها همبرجر. How much price one? 16 rupees. 16 rupees. 16. 16. Yes, 16. 16 روبيس اللي داير واحد الهامبرجر رخيص، ولكن راه ديال البصله كما كتشوفوا. دابا دخلت مع هذا الشارع هذا، نمشيو دابا لديك market هنايا، نمشيو دابا نشوفوا واش كاين بصح. نمشيو نشوفوا دابا داك ال market واش هو هذاك ولا لا. انا كنتواجد دابا في ارقى الاحياء اللي كاين هنايا في مومباي، ساكنة في غير الطبقة البرجوازيه هنايا في مومباي، ولكن هادشي ما كيمنعش تمشى في الشارع وتلقى حلاق كيحسن الناس في الشارع. كما كتشوفوا الناس كيجيو كيحسنوا عندهم. ها الحلاق ديالنا حط المراية ديالو هنايا، قضويت باش كيخدم مقص. ها هو السيد راه حسن لي ناضي، حسن تقريبا 7 درهم مغربية باش كيحسن لك. ها هو السيد الحلاق ديالنا خدام، ولكن الحاجة اللي غريبة في هذا الحلاق هو انه واقف حفيان، حيد الصنداله كيحسن حفيان كما كتشوفوا. الشارع اللي خرجت ليه دابا كاين غير المكازات اللي كيبيعوا المجوهرات هنا الغاليين. كتشوفوا دابا من مورايا هنايا ها رولكس كاينه قدامي، هاي المكازا ديال رولكس. Hello رولكس. الا شفتوا دابا هذا الشارع هذا الوساخ محفر كاملو كما كتشوفوا، غادي تقول بلي هذا الشارع هذا كيتواجدوا فيه. المكازات ديال les brands اللي مشهورين عالميا، لا ديال المجوهرات لا ديال الحوايج، وفيه حتى الصاكات كما كتشوفوا مورايا هنايا. Give me one water, bro. Yes. Water small. Water small. ناخذ دابا واحد القرعة ديال الماء. Yes, small water. Give me two. ناخذ دابا واحد جوج ديال الكيت كات. المهم هاد الكيت كات هادي دايرة تقريبا درهم مغربيه. هذا مول الصاك هنايا، كاين المحل اللي كيصاوب شاي. Hello. Hi. هذا كيصاوب الشاي ولكن سالا دابا، كما كتشوف كيغسل دابا المواعن. كاين هاد العيالات هادو كيبيعوا هاد القراية هادو كما كتشوفوا. بلاصة تبان لكم القنطرة ديال المترو، يلاه كيصاوبوها، حيت هاد البلاصة هادي في مومباي ما كاينش فيها المترو، يلاه كيصاوبوه فيك. مازال غادي كنقلب على داك ال market. يلا سولت واحد الشخص اخر هنايا، قال لي راه كاين في هاد الطريق هادي، ولكن الصراحة لحد الساعة مازال ما بانش ليا. المكازات كاملين كاين هنايا ديال المجوهرات. شوفوا شحال ديال ال sécurité كاين هنايا. كاين المكازات ديال النظاظر حتى هما كما كتشوفوا هما. ومين كتمشى هنايا كتلقى هادو اللي كيبيعوا الورد هنايا. Hello. هو اللي كيصوب الورد. Hello. What is this, bro? Swarabo. This is cutlets. هاد الوكله هادي سميتها ورابو. This is vada pav. This ورابو. This is cutlets. Cutlets. هادي سميتها cutlets. هما ال détail ديالهم اللي كيبيعوا لهم ال détail. هذا هو الكارو اللي عندي. عندهم هما الباكيات صغيورين بزاف. والله الا باقي كنقلب على هذا ال market مازال ما وصلتوش. كما كتشوفوا هنايا بلاكا ديال الطوبيس، دايرين البلاصة فين كيجلسوا الناس هنايا، ولكن الهنود كيديروا العادة اللي عزيزه عليهم هي النعاس، فيما مشاو كينعسوا هما. لكن الحاجة اللي عجبتني في هذه المحطة هذه هي دايرين لهم البلاصة فين يشارجيو التليفونات، دايرين لهم البلاصة فين يشارجيو بال charge عادي، دايرين لهم بلاصة ديال ال USB. صراحة فكرة واعرة بزاف. بنادم دابا كيجي كيتسنى في البلاكا دابا ديال الطوبيس هنايا وكيدير التليفون ديالو يتشارجا، بحال هذا السيد هذا دابا كما كتشوف جالس دابا داير التليفون ديالو يتشارجا ومكونيكتي، كيسمع الموسيقى، كيتسنى الحافلة حتى توصل لهاد البلاكا هادي عادي يتحرك. Free, no money. No money. برافو. كما كتشوف صراحة فكرة زوينة بزاف. شنو بان لكم فيها؟ هادو اللي كينقيو القوادس هنا خدامين العيالات والرجال هنا. Hello. Hello. How are you? Yeah, fine. Good. Yeah. خدامين عيالات رجال حتى الدريات. Bro, hello, how are you? How are you? Good. How much coconut, bro? Coconut. 80 rupees. 80. هذا كيبيع ال coconut. تبارك الله، هذا الموس اللي كاين عند هذا السيد هذا ناضي، كيمسح الجلدة ديال ال coconut في البلاصة تقطع. टीवी में आएगा. هذا كياكل هذاك ديال الداخل ديال ال coconut. It's good. ملي كتاخذ ال coconut كتشرب الماء ديالها، كاين اللي كياكل هذاك اللي كاين في الداخل ديالها، كاين اللي كيعجبو كاين اللي ما كيعجبوش. انا صراحة هاد ال coconut هادي ما كتعجبنيش. هاد ال coconut هادي صراحة هي زوينه، شي واحد كتصور بها في الجزر في البحر كتبان لك كيسحب لك واش لذيذة. انا في النظر ديالي ما فيها لا مذاق لا والو، ولكن كاين بنادم اللي كتعجبو كيشربها كل نهار. بعد واحد الطريق اللي طويلة وصلت دابا لهاد ال market، ولكن لقيت بلي هاد ال market هذا ماشي هو هذاك اللي كنقلب عليه للاسف. هذا قال لك صورني. From Morocco. Hello bro, how are you? Good. Hello دادو، شكال؟ आया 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 400 का सेल लाया. السروال تقريبا داير 50 درهم مغربي، 5 دولار تقريبا. Kamal Footwear. Shop number 4, Bandra Linking Road. Hello bro. This one, hello my friend. This one regular price. Starting 250, all 250. 250 starting price. This one is 350 starting. هادو دايرين تقريبا 45 درهم، 4 دولار فاصلة 50. And this? This one 200 starting. الصباط كامل كتشوفوا دايرين تقريبا 25 درهم مغربية، تقريبا 2 دولار فاصلة 50. This one 400. 400. هاد الصباط هادي دايرة تقريبا 50 درهم مغربية. هاد السوق هذا كما كتشوفوا هاد المحلات كاملين تقريبا اللي كاينين هنايا كيبيعوا الحوايج ديال العيالات هنايا. समीर फोटो निकालेगा. Bro, bro, اذا hello bro, how are you? Photo निकाल. Rukhan, yes, my friend, this shop, my shop. Hello bro, how are you? Good. Good. What's your name? Nadeem. Nice to meet you. My name Hussein. Oh, nice. Nice to meet you. How much price, bro? How much? How much? 300. 300. 300. और बाकी की लाइट लेंगे 250 के. هذه دايره تقريبا 25 درهم مغربيه، 2.50 دولار. هذه تقريبا دايره 80 درهم. How much? 500. This 500. آه. هذه تقريبا دايره 60 درهم مغربيه، 6 دولار تقريبا. هذه تقريبا دايره 8 دولار، 80 درهم مغربيه. هاد ال market كيبيعوا غير الحوايج ديال الدريات وديال العيالات، لا في الصنداله، لا في السبردينه، لا في الصباط، لا اي حاجه. كما كتشوفوا هنا، الاغلبيه اللي كيبيعوا هنايا مسلمين. ما كاينش شي محل اللي كيبيع زعما شي حاجه ديال الدراري هنا ولا ديال الرجال. هاد البلاصه هادي كاين الفراشه اللي كيبيعوا في الشارع هنايا، وهنا كاين واحد الحديقه. هاد السكان هادو دايرين تقريبا 25 درهم مغربيه، 2.50 دولار. السكان الاشكال والانواع هنايا صراحه كيبانوا مزيانين زوينين. شوفوا ال qualité ديال هاد ال sac هذا اللي حل دابا هاد السيد هذا، صراحه كيبان ليا صراحه ناضي زوين. داير تقريبا 24 درهم مغربيه، 25 درهم مغربيه، تقريبا 2.50 دولار. 50, 150. الاغلبيه ديال الناس اللي كيبيعوا هنايا مسلمين كما كتشوفوا. How much this, bro? 250, sir. 250. You can choose any kurtas, 250 rupees. هادو دايرين 30 درهم تقريبا، 3 دولار اللي دايرين هادو. ها كيفاش داير، very nice. Fine. السلام عليكم. وعليكم السلام. How are you? Fine, fine. How are you? Good. How much this? How much? 250. 250. All 250. Yes. ها كيفاش دايره. Anything's 250. بحال هذيك نيت اللي شفنا عند هذاك السيد، ما طويلاش، راه قصيره ولكن صراحه زوينه. ما كتشوف كاين عنده بزاف ديال الالوان، صراحه زوينين هما، حتى الشكل ديالهم والخياطه ديالهم واعره. الخياطه ديالهم كيفاش داير. صراحه داك ال market اللي جيت على قبلو هنا ما لقيتوش للاسف. الو، ولكن غادي ندير واحد الجوله هنايا كما شفتوا معايا، غادي نشارك معكم الاثمنه وبزاف ديال الحويجات. هنا دخلت دابا مع هاد القصريه هادي. الحاجه صراحه اللي بانت لي هنايا، هاد المحلات كاملين اللي كاينين هنايا كلهم كيبيعوا غير الحوايج ديال العيالات والحوايج ديال الدريات. هذه الاجواء هنايا. See. How much this, bro? How much price? That 350. 350. Yeah. هذه تقريبا دايره 45 درهم. قولوا لي دابا البنات اللي كتفرجوا في هذا الفيديو، واش غاليه ولا رخيصه في النظر ديالكم؟ How much? Collection. They 500. 500. هذه تقريبا 60 درهم. 300. Thank you. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Thank you. Take care. يلا خرجت دابا من هذه القصريات هذه وعرقت، ترى الحاره اللي كاينه هنا. كاين اللي كيبيعوا في الشارع، البوليس ديالهم كيجريو عليهم. Police पकड़ता है. البوليس جايين لهم، راه كيجريو عليهم، هما مساكن كيجريو دابا هنايا. البياع المتجولين هنا كلهم دابا كيجريو عليهم البوليس. هادشي اللي كاين في هذا ال market. صراحه ال market كان كنقلب عليه ماشي هو هذا. صراحه ضيعنا النهار على والو اليوم هنايا. صراحه داكشي اللي كنت معول عليه وداكشي اللي قلت لكم في البدايه ديال الفيديو، قلت لكم بلي غادي نمشي لواحد البلاصه نشري بزاف ديال الحويجات، حيت كنت معول صراحه نمشي لذاك ال market نشري فيه بزاف ديال الحويجات، ولكن صراحه ما لقيتوش. ولكن ان شاء الله غدا غنمشيو ليه ان شاء الله وغادي نشريو فيه بزاف ديال الحويجات اللي غتشوفوا في الفيديو الجاي. المهم هادشي اللي كاين دابا. المهم نمشيو دابا نشوف شي حافله اللي كدير ديك البلاصه فين كاين الاوطيل اللي نازل فيه. المهم جيت دابا الماكدو هنايا ناخذ واحد الايس كريم. اول ايس كريم ديالنا وجد. صراحه الطريقه اللي دارت لها هذا ايس كريم شكل، اول مره صراحه كناخذ دابا في ماكدو وكيديروا لي بحال هاد الطريقه هادي. بقيت كنقلب على شي بلاصه فين يجلس هنا، ما بانش ليا، وبان لي هاد الطيطوار هذا جالس فيه هاد السيد اللي خدام في هاد المحل هذا كيبيعوا فيه الاحذيه، كيكمي هنايا. صافي جيت جلست حداه. كاين هاد المحل هذا وعليه الزحام هنا، ما عرفتش كيصاوبوا هذا. Bro, what is this? Cutlass. Cutlass. Donc اللي كيصاوب هاد المحل هذا سميتها cutlass. ها كيفاش دايره، دايره بحال المعقوده ديالنا حنا. هادي الداخل ديالها كاين بطاطا كما كتشوف. क्या दूँ? هاد الحانوت دابا اللي كنت فيها كيبيعوا الدواء وكيبيعوا حتى المنتوجات الغذائيه. Pharmacien دايرين فيه حتى حانوت، شي حاجه غريبه وعجيبه. شنو بالك ثاني في هاد ال plan هذا؟ ال train غتزيد غتمشى تدخل المحطه ديال ال train. واش هادشي ماشي من الغرائب والعجائب ديال الهند؟ ملي كتكون هنايا كتكون في الشارع، كتدخل هنايا راك داخل المحطه ديال ال train هنايا. ما بانش ليا كاع انا البلاصه فين كيقطعوا التذاكر هنايا. شوفوا الناس فين كيقطعوا، كينزلوا كيدوز للجهه الاخرى وكيمشي كيركب ثاني في ال train. صافي مشى زرب عليه، ما كاين لا تذاكر لا والو، بلا ما كيجي كيطلع لل train direct. يلا طلعت دابا الحافله، يلا وصلت للبلاكه ديال الطوبيس، بان لي الحافلة كانت غادي تدوز، شير للشيفور هو يوقف ليها. سنة كنت تعمل في الامارات؟ الامارات كان تقريبا 30 سنه. 30 سنه. اسمك واسمك؟ انا حيدر. ما شاء الله يا مسلم. السيد هذا ملي طلع للحافله سولني، قال لي شي بلاد نتايا؟ قلت ليه المغرب، وبقى كيهضر معايا باللغة العربيه، غير هضر معايا باللغة العربية صافي عرفت بلي كان خدام في الشرق الاوسط، يا في السعودية ولا في الامارات ولا في قطر. الى اللقاء. الله. الله حافظ. غنزلوا هنايا دابا. سوجي. سوجي، nice to meet you. My name حسين. تلاقيت مع هذا السيد هذا في الحافله، لقيت بلي غادي ينزل هنايا. I will learn any word in Hindi. No Hindi. In Hindi you can call Namaste. Namaste. In English you can tell hello. Hello. So Hindi people very Namaste. happy when you will tell Namaste. Namaste. You can learn Namaste. Okay, bye. You have to take 422. Yeah. 422. 422. This Yes. bus. This Okay. bus. So much. Thank you. Thank you. شوفوا دابا هاد السيد هذا شحال ظريف، جاي معايا من الحافلة حتى لهاد البلاكه هادي فين غادي نركب دابا هنا. دابا هاد البلاكه هادي، نتسناو دابا هاد الحافلة هادي. المهم نتسنى دابا هاد الحافله. دابا المشكل ديال هاد الحافلات هادو هو انهم كيديروا هادوك الارقام بالهنديه، ما غتفهم فيهم والو صراحة الا ما سولتش شي واحد اللي كيهضر بالهنديه. الارقام ديال الحافلات كيفاش مكتوبين هادو؟ دابا هادي راه 4، هادي 422، لا جوج مازال كتبان بحال جوج، هذه كتشبه 8 ولكن هي راه 4 بالهنديه. هذه هي الحافلة اللي غنمشي فيها واقيلا، حيت هادشي مكتوب بالهنديه ما غتفهم فيه والو. Hello bro، 422؟ 422؟ 200. Okay, thank you. الحافلات كيدوزو علينا هنا، ولكن هذيك الحافلة اللي كنتسناها مازال ما جاتش. يلا لقيتني، يلا طلعت دابا التوك توك، جلست قبيلة في ديك البلاكه ديال الطوبيس تقريبا اكثر من 30 دقيقة وانا جالس كنتسنى في ديك الحافله، ولكن الصراحة ما دازش. دازو بزاف ديال الارقام ديال الحافلات كيدوزو عليا، كيعاودوا كيدوزو، ولكن هذيك صراحة ما دازش. عييت من الجلاس تما والغبره ديال الماطر والتوك توك تما، انا قلت من الاحسن نمشي في التوك توك. يلا لقيتني دابا، يلا طلعت التوك توك دابا طريق للاوتيل. خير، الحمد لله وصلنا بخير على خير. الثمن باش وصلت تقريبا 153. شحال زوين تكون ساكن في شي بلاصة كتسمع فيها الاذان. سمعوا. يلا جيت دابا باش نتعشى. Hello bro, you have biryani؟ Okay, give me one. No spicy bro, okay؟ من دخلت دابا لهاد المطعم اللي غادي نتعشى فيه، قلت لهم دابا يوجدوا لي واحد البرياني، لقيت عندهم النعناع هنا، فيه واحد الريحة واعرة بحال النعناع ديال المغرب. دايرين النعناع هنايا مع البصله مع la sauce. هذا هو المطعم اللي جيت نتعشى فيه. Hello guys, how are you؟ I'm fine. Good. السلام عليكم. جميع المطاعم اللي كنشوف فيهم البرياني اش كيجيبوا لي؟ كيجيبوا لي الحار مع البصله، ولكن هذا المطعم هذا فريد من نوعه. الناس كياكلوا النعناع، تخيل النعناع اللي كنديروا حنا في اتاي كياكلوا هادو خضر، كياكلوا مع برياني. ملي كتاخذ انت البرياني كيجيبوا لك معاه النعناع، خاصك تاكل النعناع. كاين انا بطبيعة الحال ما غاديش ناكلو، الصراحة ما داخل كاين في هذا النعناع علاش كياكلوا. المهم اللي عنده شي فكرة تيجاوب يكتبوا لي في les commentaires. ندوق معكم هذا البرياني هذا. البرياني فاش كان دايرين لي واحد la sauce كان ماشي بحال البرياني صراحة اللي كناكل فيه. عيان هذا البرياني، منكم دايرين لي واحد la sauce ما عنديش ناجي صراحة، ما عجبنيش هادشي. هذه هي البلاصة اللي كيديروا القطبان، الطريقة باش كيصوبوا القطبان. دابا راه غادي ناخذ واحد ديال القطبان حيت صراحة هذاك البرياني ما عجبنيش. الثمن ديال القطبان واحد تقريبا داير 6 درهم مغربية، 0.60 دولار. كيتعشاو هنايا. هاد البرياني ما قديتش باقي نكملو، هاد البرياني صراحة ما عجبنيش داكشي علاش ما كليتوش. المهم طلبت دابا واحد القطبان دابا ديال الكفتة، ها هو جابوه ليا دابا. ومن طلبت ثاني كفته جابوا ليا ثاني النعناع مع هاد la sauce هادي مع البصله مع الحامض. دابا غادي نتعشى دابا هنا، ندوق معاكم هاد الكفتة. الكفتة هادي صراحة مزيانه زوينة، فيها مذاق زوين. Thank you. فهاد البلاصة هادي فين نسالي لكم فيديو ديالنا، ما نتمنى ما تنساوش ديروا like باقي زوين. الا كنتو كتشوفوا الفيديو ديالي مازال ما اشتركتش معايا في القناة، قبل ما تخرج دابا من هذا الفيديو ما تنساش دير subscribe، اشترك معايا في القناة باش توصلك كل جديد. طلعوا لي فراسكم. السلام عليكم.